اللهم بارك لنا فيه. ما شاء الله. اللهم بارك لنا فيه. أحسن أحسن. إن المتقين في
علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر أحسن الشمس والقمر بحسبان الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. الله بارك الله لنا فيه. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العليم العظيم. الله سبحان الله. بارك الله فيك. أحسن.